كبير للعسكرية لسلطنية انا مش ركع النصيحة بس انا مش بيدا انا مش بيطا انت مش اتفضل انت الكلب اكتر اخوات حاشرح لشيء خلصة وهالمرة حأكدت خلصة وفشلت والله العزيم انا لو انفع اتباع لتباع شلون يعني دجان سياسي ما عم بفرام اخ يا عزيزي الفرق واضح لك بالغرب في عندهم احزاب سياسية بس لما انتقل هذا المفهوم لعنا اتحول ليصير دكان سياسي الدكاكين السياسية ما بتوقف على دول واحزاب كبرى الدكاكين السياسية ممكن تكون مجموعة افراد بيحتكروا مفهوم خاص لجيبتهم مثل مفاهيم الشراف الاخلاص الوطنية التدين بقى يلي بيفتح هاي الدكان على حسابه بيوزع منها المفاهيم على البقية وغالبا بيكون صاحب هالدكان مفتكر انه عنده الحقوق الحصرية لتوزيع مفاهيم الشرف والاخلاق اذا وسعنا دائرة تضوي شوي منلاقي انه الدكاكين السياسية بتتحول لدكاكين عائلية يعني عائلة بتمتلك حزب او حركة سياسية بتورد ولادها جيل وراجيل هالحزب او الحركة وبيخلوه اهلية بمحلية ورئيس الكارب هالمسرحة من دهنه سقيله تمام ورح اجب لك كم مثال من لبنان باعتبار رئيس حافظ اسد كان مانع عنا اي دكان سياسي انه يفتح الا انه كان فاتح البلد على حساب عائلته دكان اباسل الاسد وابنائه شركة مساهمة مقفلة ما خلق ابن مرة يفتح دكان سياسي شلون بقى هاي خالد بقداش ومرته وابنه فاتحين منذ اكثر من 85 عاما ودكان القومين العرى ودكان القومين السوريين شو هدو هدو سقفهم بسطة تباح يلا غراد 25 ليرة ضاعتهم السياسية يخاض على المراقبة والتفتيش من شركة اباسل وابنائه بكل الاحوال اذا ما بدك نحكي عن لبنان وكيف ولاده جميل وجمبلاته لحود وحريري وغيرهم ورتوها لولادهم وكيف الكل بدل ما يشتغلوا بالتجارة صاروا يشتغلوا بالنجارة نجارة الخوازيق لكله ما لك خبر كنة دو والله خير شو الخبر فاهمين عم ينجر لك خوازيق اذا ما بدك نحطهم بالمقلاية ماشي فينا نرجع للوضع السوري تكرم امرك سيدي بسوريا بعد انقطاع طويل عن السياسة فجأة كترة الدكاكين السياسية بس ولا واحد من هالبياعين السياسيين عم يتاجر ببضاعته كله عم يتاجر بهالشعب من اشهر دكاكين السياسة سوبر ماركة الايمان يلي بيوزع شهادات ايمان عالمواطنين حلو او في عندك سوبر ماركة القومية والوطنية لانه بعد ما ضلت هاي البضاعة محصورة بايدين القائد الخالد فلتت الامور عند الموالا وعند المعارضة صارت سوء كل من ايده الو وعلى هالمنوال ما في اكتر من دكاكين السياسية يا مستر ايه وين بدي يقولها هاي تبعا تابعونا على الفيسبوك وعملونا لايك وشير اه هلأ هلأ بدي يقولها سجلت خلصت طيب تابعونا سعر بها زالب يا دياب البلد يا دياب البلد